كل عام وانت بخير بيسو. وانت بخير. يا جماعة هلا بدي اعيد بيسان. انا شايفة فلوس بطريقة وكاسات مختلفة. هاي في 3 كاسات. كل كاسة رح احط فيها مبلغ، okay؟ وفي كاسة رح تكون فاضية. انت في كاسة ليه في كاسة فاضية؟ انت الكاسة اللي بتاخذيها لا بتربحي اخر شيء، يعني اذا اخذتي وحدة فاضية بعطيكي عادي رح اعيدك. okay. بس اذا بتاخذي الكاسة مثلا فيها كثير فلوس كثير كثير بتاخذيهم. اذا اخذتي الكاسة اللي فيها مثلا فيها فلوس بس مو كثير كثير كمان بتاخذيها، فهي بتكون عندك. okay؟ okay okay. فجاهزة؟ بس بدك تغمضي عيونك. استنى استنى نرجيهم. في هون دولار وهون 10000 درهم. okay؟ شو؟ وهون في 300 دولار وفي وحده حتكون هدول اكثر. انا فاكره بالدولار اكثر. اذا مثلا اخذتي الكاسه اللي فيها العشرة خلص هدول عيديتك 10000 درهم. اذا اخذتي الكاسه اللي فيها 300 دولار هاي عيديتك. okay؟ okay يلا غمضي عيونك. لازم اغمض؟ لازم لازم 100%. والله العظيم ما عم بشوف والله. والله؟ والله. عيد سعيد. 10000 درهم والله غنينا. غمضي غنينا. غمضي غمضي غمضي. قسما بالله اقسم بالله ما راح اغش والله ورحمة الله. يلا فتحي يا عمي. فتحي. استني استني wait wait wait. مبين ولا شيء قسما بالله. wait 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 wait، انا جبت اللون احمر عشان ما يبين. شو هلا خلص حاج، ما انا ما بعرف وينهم. يلا رح اعدل لك تختاري تاخذي عيديتك. okay؟ عادي هز الكاسة؟ لا. ليه؟ اكيد لا. ليه؟ لا ما فيني اعمل. يبين مين اكثر. يا يعني لازم اختار هيك؟ انا عم نشوف الخيال، في خيال. ترى هذا خيال، هذا انه في برداي، ما يغرك انه فيها فلوس، انتبهي. احلف. بغشك ماما. استنى دقيقة، هاي ما جاي عليها خيال، جيبها على الشمس. حاجة والله العظيم دوختني وانا ما بعرف وينهم. okay هلا عرفنا انه هي وهي فيهم، هي بين فاضية صح؟ لا. عن جد؟ لا ما بعرف انا ما بعرف، اختاري اللي بدك. 10000 درهم يعني كم على الدولار؟ كم على الدولار؟ يعني 3000 تقريبا. wow oh my God. بسم الله بسم الله. هجرة يلا قولي يا رب وخدي عيديتك. لا لا هاي قلنا لكم فاضية، هاي ما بأمن فيها خلص. هاي هاي رجعيها رجعيها. قلبي عم بدق. اكيد اخر قرار. ايه افتحها؟ قولي يا رب. غمضي عيونك غمضي عيونك غمضي عيونك. بتعرفوا اذا طلعت غمضي عيونك. يلا انا يي والله والله العظيم بين فاضية. استنى روح. محمود فاضي محمود. يلا غمضي. ايه فيها؟ خليني اشوف. طيب يو كذاب. 10000 درهم اشوف. مبروك، هاي عيديتك يا عمرو. كان بدي ال 10000 درهم، يعني 300 دولار حلوين، بس 10000 درهم. هلا صار معك 300 دولار، بدنا نجمع عيديات. okay بكره بعيدك كمان. okay كم عيدية جمعتوا؟ لا تزعلي عادي عادي عادي. يا هالحظ. عادي عادي. طبعا يعني عادي نرجع نعيدها؟ لا اكيد لا، خلص يا خلصنا خلصنا. بيسو.